انا اللهم بارك، انا اللهم بارك. قال لك الجلابه كتهضر على راسها، حنا كاع ما نهضروا. شوفوا ناحية الفصاله وشوفوا السيفه وشوفوا الخماسي كيف هابط، تبارك الله. الصراحة الجلابه ملي كتكون هي شاكرة راسها راه شاكرة راسها. تحياتي لخويا توفيق اللي صبر، صبر بزاف الصراحه. راه عرفتي نحسب لكم شحال صبر، راه بزاف. راه كان جا عندنا في راس العام، في العطلة ديال راس العام كان جا عندنا، خدمنا ليه، خيطنا ليه شي وحدين، ولكن دفع هادو للصيف. انا اللهم بارك. كنبغيو نقولوا للاخ توفيق بالصحة والراحه، اختارتي لوينات واعرين، طلع داك الشيء ما شاء الله، اللهم بارك، طلع مليح ونقي وداك الشيء متقون. هذا الشيء حنا اللي كنبغيو نقولوا للاخوان. وديع البزيوي ولله الحمد عندنا الناس كنخدموا معاهم، يعني ما كنحتاجوش حنا client. راه بزاف ديال الناس كيقول لك ولا خدم لي هادي بهذا الثمن انا غادي نجيب لك client، وحنا عندنا client، حنا عندنا client. خاصنا نشوف اللي كيخدم المليح راه عنده client. هذا الشيء اللي كتقول لي انت راه خدمت عليه انا شحال هادي، راه سنين انا خدمت عليه، عندي client ولله الحمد. المحل راه دايرو غير الناس اللي كيجيو هكا باش يشوفوا، اما انا راه خدمتي في الانترنت، راه خدمتي مع ال client. راه كاين اللي في هولندا، كاين اللي في امريكا، كاين اللي في الخليج، كاين اللي هنا كيخدموا علينا معنا على طول العام، كاين اللي في اكادير، كاين اللي في كازا، كاين اللي هنا في الرباط. يعني الخدمة كاينه، ال client الحمد لله كاين. حنا ما كنحتاجوش client، كنحتاجو ناس معقولين وناس محترمين. ولا جيتي تخدم جي، ما تقوليش نجيب لك client ولا بلا ما تجيب لك client، انا قاد بشغلي لانني كنخدم حاجة مليحة وكنخدم حاجة مزيانه. كاين اللي كيجي كيدخلك بديك الدخلة ديال لا حسب لي هذا الثمن انا وغادي نجيب لك صحابي وحسب لهم اللي بغيتي. هذا هضره ما عندي انا ما ندير بها خويا. انا نقول لكم عندي client ديالي وكتشوفوا الاعمال ديالي، وما كنبغيش نصور بزاف، ما كنبغيش نهضر بزاف. الحمد لله حنا خدامين، يعني جيتي بغيتي تقضي الغرض مرحبا والف مرحبا، نرحبوا بك نخدموا لك. شي حاجة اخرى راه ما كايناش. تحياتي لكم وشكرا جزيلا.